ايوا الدراري اليوم نكملو على التمارين ديال لي طابلو لي زيكزارسيس في لي ماتريس. غنكملو على يعني هاد التمارين اللي درت لكم من الترتيبين التمرين تابع التمرين. خصك تعرف التمرين اللي قبل تخرجوها باش تخرج داك التمرين اللي بعد. دابا الا ما كنتيش مفرط دوك الفيديوهات ما عرفتش كيفاش تخرج هادشي راه ما غاديش تعرف، ما غاديش تفهم نتا هاد التمرين. داك التمرين اللي قبل قلنا عندنا واحد الفالور وكنقلبو عليها في الطابلو واش كاينه ولا لا. هذا هو الدور ديال الكود اللي بغينا نكتبو. درناه وصيبناه هو هذا في الحلقه السابقه. رجعوا لها ديال recherche une valeur dans le tableau. ها هو الكود ديالو راه صيبناها وكلشي وشرحنا كلشي. شنو جا دابا غتجي واحد التويشيه ساهله. الفيديو قصير غيكون فيه 2 دقائق صافي. هي غيقول لنا الى هذاك الا كان بحال مثلا كان داك الفالور اللي كنقلبوا عليها كاينه في الطابلو وقول لي شحال مره كاينه. بحال اللي قلنا مثلا ديك 3 كيقلب عليها كان كيلقاها كيقول كاينه صافي اكزيست. لا دابا بغينا نعرفوا يديرها يقول لنا واش كاينه ولا ما كايناش ويقول لنا الا كانت كاينه يقول لنا شحال مره. ساهله معاه. كنجيو لهنا هنا حطيت واحد نزيد واحد المتغير فاريابل نديرو سميتو ان بليس. شوف كيبدا يزيد. الا لقاها المره هي غتولي 1 2 3. انا غندير هكا وهنا غندير برينتر اكزيست. غديرو هنا دي خطوط دي فور وهداك شنو هو يكون ان صافي. غديرو هنا احنا نعمرو. احنا هذاك الرقم اللي كاتبو كنقلبو عليه هو 3. انا شوف شحال مره نكتب 3. ثلاثة نكتبها مرة نكتبها 2 المرات. شوف exist 2 فوا كتكتب 2 المرات. أنا نكتبها بزاف المرات. هاي exist 5 فوا. شوف هاي نو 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 نو. هاي راه ساهلة معاه. هذا كتبدا تزيد واحد إلا لقاه كيزيد واحد صافي. ملي كتكتب حتى كتسالي كلشي إلا كانوا حيت هذا ضروري صافي كيولي واحد صافي كيبقى ديما واحد. قلت لي إلا بقى كيعطيه واحد إلا لقاه المرة الأولى صافي كيولي واحد كيبدا يعطيك المرات. وهذا هو الفيديو ديال اليوم قصير. يلا تهلا يلا بيكس.